السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وسعادة. اليوم رح نتناول موضوع إنه كيف تجعل لنفسك قيمة عالية في حياة من تحب. وطبعا ما تنسوش تدعموني بالضغط على زر لايك وعمل سبسكرايب وشير لأصحابكم لتشجيعي بالاستمرار، وشكرا لكم. كيف تجعل لنفسك قيمة عالية في حياة الشخص اللي بتحبه أو بحياة أي شخص، أي علاقة، صداقة أو زمالة أو علاقة حب أو أي علاقة اجتماعية بتكون فيها. ما في حدا رح يعمل لك قيمة عالية إلا إذا كان توفر فيك هذا العنصر المهم جدا. هذا العنصر هو الطموح. شو يعني الطموح؟ الطموح إنه دايما يكون في عندك أهداف كبيرة، دايما بيكون في عندك أعمال وأشياء بتعملها ذو قيمة عالية وذو قيمة كبيرة. يعني ما بيكون شخص فاضي وفارغ وكل هدفك بالحياة هو مثلا تروح تقعد بالقهوة أو تروح تظهر وتعمل رحلات أو تقعد مع الحبيب أو تحب أو تقعد الواتساب. صدقني هذه الأمور رح تخلي الشخص اللي بيحبك يشوفك شخص فاضي وفارغ وما عندك أي اهتمامات وما في قيمة لوقتك ومش عامل قيمة لحياتك أصلا ومش عامل قيمة لطموحاتك ومش حاطط أهداف كبيرة بحياتك. رح يستخف فيكو، رح يشوفك فاضي كل الوقت، ما عندك شغلة وعملة إلا تحكي معه، كل الوقت تفتح واتساب أو تحكي بالحب والغرام وبهالأمور أو تروح تقعد بكافيه أو هالأمور البسيطة والعادية. رح يشوفك إنسان تحت، يعني خلينا نقول عادي وعادي جدا، بل بسيط وقادر يحصل عليك وقت ما بده. ليه؟ لأنك فاضي وما عندك لا شغلة ولا عملة غير الحب والغرام، وإنك تتصل فيه وإنك تحبه وإنك تحكي عن حبك معه وعن حياتك العاطفية. هذه الأمور صدقني بتجعل منك شخص ممل جدا إذا ما في عندك أحاديث مع الشخص اللي بتحبه غير بالحب والغرام والعواطف والاتصالات اليومية دايما، وبس بموضوع واحد عم تحكي بالحب وبالغرام وبهذه الأمور. رح يحسك شخص ممل ورح يزهق منك مع مرور الوقت، لأنه رح يحس إنه لما اتصل فيك دايما موجود، مش إنه لما يشوفك إنه عندك طموحات وأهداف كبيرة بالحياة، مش بس العواطف والصداقات والحب والغرام. رح يطلعوا عليك بنظرة مختلفة، رح يشوفك شخص إلك قيمة بنظر نفسك، إلك قيمة بنظر طموحاتك الخاصة. يعني إن كان تحقق من نفسك على صعيد العمل، تحقق بزنس معين، تحقق ثقافة أو علم معين، تحقق مركز معين بالمجتمع اللي انت فيه. كل هالطموحات كل هالأمور اللي بتساهم بتعزيز نفسك، تعزيز قدراتك، وانك تعلى اكتر بالمجتمع اللي انت فيه، راح تكون اكتر إلك قيمة بنظر اي شخص بالحياة، مش بس الشخص اللي بتحبه بل ايضا كل صداقاتك. اجعل لنفسك قيمة، اجعل لنفسك طموح وهدف، وما تجعل من الحب والعواطف الهدف الوحيد في حياتك.